هذه الفنانة المصرية عايدة رياض، كانت عند الجيران، معايا دابا فنانة مغموره، كانت مشهورة في التسعينات من جيل الهام شاهين وكذا، وياسر جلال حتى هو داخل في هذه القضيه. لبسوها القفطان المغربي صافي، من سالات عطاوها شي دريهمات، من سالات دخلت الفيسبوك الانستغرام، بدات كتنسب ان القفطان ديالهم وقفطانكم واعر وهكا، وحنا كنعرفوا ان القفطان مغربي وبايد حريفيه مغربيين، حتى الشينوا بغا يصوبوا بحالو لكن ماشي بهذاك الاتقان ديال المغاربه. والقفطان المغربي تسجل في اليونسكو باسم المغرب. فيا عايدة رياض وامثالك، فما تحطيش براسك، ما توليش بحال ديك النعامه مدخله راسك في الرملة ورجليك في السماء مفضوحه. فلا بغيتي تركبي على الموجه ما ديريش المغرب، ما ديريهش طريق، راكي فنانة مغموره. الهام شاهين كان شوية فيها ديال الخبط، حطت التصويره ديالها بالقفطان المغربي وكتبت قفطان، وحتى ان هذا كنشوفوا انه خبط، وانت عارفه ان القفطان مغربي ويحيى المغرب.